بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله سبحان الله. فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله